السلام عليكم خوتي، في فيديو جديد. سمحوني حيت تعطلت بزاف على هاد القناة هادي، ولكن انا رجعت الحمد لله. وهاد الفيديو كاع ما كنت غادي نحطو هاد النهار، ولكن الحمد لله كتاب غادي نحطو. خلونا بعدا مع اللعبة دابا. كما قلت لكم كاع ما كنت غادي نحط هاد الفيديو هذا. مشيت مع واحد الدري سميتو سفيان، واحد كيدير القناة بحالي بحال هكا حتى هو، ولا دي ثقيلة صح. صافي مشينا، هو بغا يحط الفيديو، بقينا جالسين كنلعبو كنقصرو انا وياه شوية تماك باش نحطو الفيديوهات وكذا. ساعة خونا كيف ما تقولوا كيقول لك الراجل للراجل والمرأة للمرأة، فهمتوا المقصود. صافي ما فهمنا حتى شي لعبة، ولكن المهم فاهمين شنو خاصنا نديرو في هاد اللعبة هادي. المهم رجعت في الدقيقة 90 باش نحط لكم الفيديو الحمد لله. ما تنساوش تحطوا معكم واحد اللايك وقرا فيديوهات ناضيين ان شاء الله في هاد القناة هادي. غير خليو معكم واحد الاشتراك باش يوصلكم اي حاجة جديدة ان شاء الله. صافي دوز دغيا صاحبي. المضمون تاع هاد الكتاب ولا تاع هاد اللعبة كاملة هي انه خاص واحد غادي يدق في السرجم، الرجل من النافذة. المهم وخاصنا ملي يدق نمشيو دغيا نتخباو، نمشيو زعما يتخباو هادو اللي تماك، يتخباو في 5 دقائق وهو يدخل، خصو يلقانا في 5 دقائق. المهم يلقانا في واحد الوقيته في 2.05 واقيلا ولا. وخصنا بأي طريقة نبقاو نحاولو نطاكيوه، نبقاو نعطلوه ونضيعو عليه الوقت باش يتسالى الوقت ويخرج. ايوا ان شاء الله يعجبكم الفيديو. صافي دوزو دغيا. ها قد بدأنا. غنبركو في هاد البروش اللي جبد علينا الصداع من الاول، نقولوا ليه تبعنا ونخبيوه في شي بلاصة. سمحولنا حتى تقطع المايك في هاد الوقيته هادي. غندخلو هنايا، ميمكنناش حنا نتخباو هنا لسوء الحظ، نفس البلاصة خصها تخبى فيها ما كاينش. غير سربيو سربيو. سير كل الدونات. يا ربي قلت نجي نشوف تحت هاد الطبلة هادي وشوف اللي كيجي. حنا شي لعبة حنا ما دايرينهاش داكشي باش الله أكبر. اودي هاد اللعبة دايرينها باش نخسرو، ماشي حتى باش تلعب، دايرينها باش تخسر اصاحبي. والله حتى بزاف. صافي دابا الا خسرنا والله الا بزاف بالرب. اودي الله ياخد فيك الحق. المهم الدراري ما تنساوش تحطوا معكم واحد اللايك واشتراك في القناة. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نشوفكم في الفيديو.